السلام عليكم خوتي في قناة سيبو دي زد فوت. كما العادة نجو نهضروا على المنتخب الوطني وعلى القائمة اللي حطها جمال بالماضي، وعلاش حطها هذه القائمة جات بكري باش نفهموا الناس، ونردوا على اليوتيوبر خروطو شوبير دي زاد الخروطو وش معناته اللي يخدموا مع صحافة العار، اللي تخدم بهم صحافة العار. نسمعوا الشوبير راهي طاكي في لاعبين تاع اتحاد العاصمة اللي راهم في التربص تاع المنتخب الوطني في قائمة المنتخب الوطني. قال لك هادو لاعبين جابهم بالماضي باش يدير لهم cachet تاع لاعب دولي ويبيعه لقطر زعما ويدي فيه دراهم. نسمعوا هذا المهبوش راه يهدر ونردوا عليه. تتزين يعني بلوصيف، يعني وهو يعني prix في هو اللاعب تاع بارادو، يعني تابع البارادو اللي راه يلعب في الياسما، ومحيوز يعني وبنبوط هذاك الحارس هذاك تاع الاتحاد العاصمة. هذو هما يعني من هذو اللي القائمة اللي تزينت بهم. خلينا من هذا المهبول راه يقول لكم قائمة لاعبين تاع اتحاد العاصمة تزينت بهم قائمة المنتخب الوطني. زيدوا نسمعوا ونعاودوا نردوا عليه. يعني هذا الثلاثي وين راهم في مدة شهر ولا شهرين، يعني راهم من مارس راهم يعني ça y est. وقلت لكم في جوان تشوفوا اللعابة تاع البطولة الجزائرية، في سبتمبر ما تشوفوش، في سبتمبر تشوفوا حبة ولا خاطر علاه يكون ça y est، يكون سوق الانتقالات يكون حبس، يعني وضروك لي سوق انتقالات، يعني صفة اللاعب الدولي لبيعهم للدوري الخليجي. وترقبوا انتقال هؤلاء الثلاثي للدور البعير. هذه هي خويا. الحاجة الأولى يا الشوبير المهبول، محيوس لاعب دولي ما قبل لعب مع بوقرة كاس افريقيا للمحليين وكان في تربص بالماضي هادي شحال، ولوصيف لاعب دولي تاني وعنده كان في تربص تاع بالماضي عدة مرات، وبنبوط أول مرة جا لهذا التربص ويستحق بنبوط يكون في هذا التربص هو ومحيوس ولوصيف، خاطرش اتحاد العاصمة راحت للنهائي كأس الكاف. إذا جابهم تقولوا علاه جابهم، وإذا ما جابهمش تقولوا بالماضي حقار، علاه جاب بالماضي حقار باش جابش لاعبين راحوا للنهائي كأس الكاف. فهموا رواحكم يا أعداء النجاح، فهم روحك يا الشوبير المهبول. ونسيتكم تاع اللي قال لك باللي بالماضي مد قائمة المنتخب الوطني بكري باش يدرق على صاحبه زفزاف. يا الهيشرة، يا الشوبير المهبول وبعض اليوتيوبر اللي تخدم بكم الصحافة. قائمة جوان toujours يمدوها بكري، علاه؟ خاطر قائمة جوان كاع البطولات الأوروبية والعالمية تكون تقريب حبست كملت صافي. اللاعبين حنا نلعبو le 20 juin، le 18 juin، le 20 جوان صافي. بالماضي يخلي اللاعبين حتى le 10 جوان يعيط لهم؟ لا، هذاك يعيط لهم دروك، خاطش التربص تاع المنتخب الوطني غادي ينطلق le 4 جوان. اللاعبين اللي راهم واجدين يلقى يدخلوا سيدي موسى باش يقعدوا يديروا l'entraînement وياكلوا بالتوقيت ويديروا l'entraînement تاعهم باش يقعدوا forme للمباريتين الوديتين. يا الحمير، يا الهيشر، يا البغل، انت يدمروك صحافة العار باش تهضر وما تعرفش تهضر. وكاين بعض اليوتيوبر اللي راحوا في هذا الخط قال لك واه داروها بالعاني باش بالماضي يدرك على صاحبه زفزاف. هي لا تربصات كاع تاع جوا يبدو بكري، خاطر كل الأندية وكل البطولات العالم يكونوا كملوا. السلام عليكم خاوتي.